صراحة FM 88.6. يا مساء النور والخير والفرحة والسعادة، يا مساء العلم والتربية والنجاحات الدايمة. ورا كل أمة عظيمة تربية عظيمة، ورا كل تربية عظيمة فما أكيد معلم ناجح. حلقة دنيتنا جنة لليوم باش تكون تكريم للمعلمين والمربيين اللي تعجز الحروف على شكرهم. كيفاش لا وهما اللي كرسوا أغلب أوقاتهم باش ينقلونا من ظلمة الجهل النور العلم والمعرفة، وجميلهم كبير علينا. من هالمنبر نحب نشكر كل مربي وكل معلم خدم خدمته بقلب ورب بكل تفاني وحرص على انه يطلع جيل غني بالمعرفة والوعي. واكيد ما نفلتش الفرصة باش نشكر المعلمين والاساتذة اللي قراوني في مدرسة النجمة ومعهد المنزه السادس. هذاك علاش يحضر معنا واحد من المعلمين العزاز على قلبي برشا، قراني في مدرسة عبد الحكيم الشاملي النجمة ملي كنت في السنة الثالثة ابتدائي للسنة التاسعة أساسي، بما أن المدرسة كانت تعليم ابتدائي وأساسي، وكان عندنا أستاذ واحد متاع تربية موسيقية اللي هو سي سمير عزيز. مرحبا بك سي سمير. مرحبا بك نسرين. تحية سي سمير، تحية بالحق سي سمير اللي هو المعلم اللي قرا نسرين الطرابلسي. قراني من السنة الثالثة ابتدائي حتى السنة التاسعة أساسي. نحب نشكره اللي لبى الدعوة نتاعنا. 15 سنة عندي مريتوش والمعزة هي هي. عايشك عايشك نسرين، ومرحبا بك ومرحبا بالسادة المستمعين. وهذا يدل على أنك متربية من الصغرى ومثقفة من صغرتك، وأنا تنبأتك بمستقبل كبير برشا باعتبارك الانضباط اللي عندك والسلوك الطيب اللي عندك انت والمجموعة زاد تبارك الله. خرجوا برشا كلهم اللي عرض لي محامي اللي طبيب اللي تبارك الله عليهم، وانت ما زلت في اناقتك تبارك الله من صغرتك. يعيشك سي سمير. وفي اي وقت. وعلى فكرة عندنا التصويره نتاع نسرين الطرابلسي كيف كانت في القسم، بعد باش تلقاوها اكيد على صفحة اولاد الحومه. اكيد سي سمير نطلب منك تتذكر شي هكا حاجة ميزتني وانا صغيرة، طرفه، حاجات معناها. التشويش لا، التشويش لا، لكن كيف يجوا في الكورال عادة في باش نعملوا عروض ديما عادة نسرين هي تخرج الاخرانية لل scène، باعتباره انا تلبس هي تلبس دي، لا مش الاخر ازين ما ثم احسن ما ثم، تحب هي تخرج احسن واحدة انيقه من صغرتها، ديما هي الاخرى في ال scène باش تخرج. وكان صوتها حلو برشا، كانت متربيه برشا كانت سي سمير خلينا نطرح سؤال ممكن يطرحه اي تونسي. هل معناتها كانت تتشوش نسرين قبل في القسم؟ هل ضربتها مرة؟ ويا احنا المعلمين قبل كانت عندنا معاهم علاقة حلوة برشا. لا ما تخليش بطبيعة الحال هي تبارك الله عليها ممتازة من صورتها. سي سمير مثال لا ضربتها مثال. لا بالعكس بالعكس، نسرين من التلامذه اللي كانوا متميزين برشا حتى في قرايتها، وكان ديما الامتياز حتى القراية كانت تحب ديما الامتياز حتى في الموسيقى، يعني ديما تطلب في الكورال، ديما تطلب في حاجة ما خير. ولليوم صوتها حلو، صوتها خليني لو تسمع سي سمير نوصل الصورة للمستمعين اللي يسمعوا في صراحة فيلم. بالحق هيبة المعلم خلت نسرين اللي معناتها 15 سنة تبارك الله اللي خرج من المدرسة مازالت توا كاينها في القسم. لا معناتها حتى من القاعدة حتى من القاعدة نتاعها كاينه مازالت في القسم تقرا. وتاثرت فعلا بكلام انا، تحية نتاعها للمربين الكل، وهم déjà هم يسلموا عليها الكل، اساتذة النجمة الكل والمعلمين الكل يبلغوا لكم السلام نتاعك وفرحانين بك برشا، لاني علمتهم قلت لهم باش نزوروا نسرين وكلهم يسلموا عليك. وهذا مش تتويج لي انا فقط ولا تكريم لي انا، تكريم للمدرسة الكل وتكريم وتبارك الله عليك وبارك الله فيك للمعلمين الكل، للمعلمين الكل، من الادارة، من المربين، من الاداريين، والكل كل راضيين على الفترة هذيك. juste باش نفسر للسادة المستمعين، انا كنت نقرا تربيه موسيقية في القسم، وكان عندي من ماضي ساعة ماضي ساعتين كل يوم من اثنين للجمعة عندي ساعة كورال كنا نغنيو فيها، نتعلموا الاغاني الجميلة التونسية والمالوف. واليوم باش نسترجعوا معك نسرين ومع سي سمير باش تسمعوا اول اغنية، اول اغنية علمها لي سي سمير، علمها لي في القسم وغنيتها في هذا. اكيد شنو يستنى في مستمعينا اكيد في الجزء الثاني من برنامج ولاد الحوم. صراحة FM 88.6.